اهلا وسهلا، كنتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير. جيت معكم اليوم في فيديو جديد. في هذا الفيديو جيت نشارك معكم لي زوبيطو او المستشفيات اللي دوزت فيهم انا ستاج ديالي والراي ديالي فيهم، نظرا لي بزاف الناس كيسولوني في الخاص شنو لي زوبيطو اللي دوزت فيهم ستاج، كيفاش جاوك، خصوصا الناس اللي كيكونوا في كازا، يعني كيبغيو يعرفوا شنو لوبيطال اللي دوزت فيه ستاج، كيفاش جاتني فيه ستاج وكلشي التفاصيل. هادشي اللي غنشارك معكم اليوم في هذا الفيديو، كنتمنى انه يفيدكم. بقاو معايا حتى الاخر. غنبدا لكم باول اوبيتال اللي كنت دوزت فيه ستاج، اللي ما دوزتش فيه مده كثيره، اللي هو لوبيتال ديال مولاي يوسف. غنبدا لكم يعني بالتدقيق من اللي بديت ليه، غير اللي فيه غير ستاج قليل حتى اللي دوزت فيه مده طويله. اول اوبيتال هو مولاي يوسف، معروف راه كاين حدا الجامع ديال الحسن الثاني. بالنسبه لذاك لوبيتال ما دوزتش فيه مده طويله الصراحه، دوزت فيه غير البراتيك يعني ديال الاخر العام. ما عنديش عليه افكار كثيره، كما قلت لكم دوزت فيه غير البراتيك ديال الاخر العام. دوزنا فيه الامتحان الصراحه، يعني البيرسونيل كانوا التعامل ديالهم قاصح معنا. اللي الناس يعني البنات اللي كانوا دوزوا ستاج تما كانوا قالوا باللي البيرسونيل ديال تما يعني الله يعمرها دار، ولكن حنا نظرا يعني في دوك اللوكال اللي طحنا فيها ودوزوا لنا البراتيك كانوا مزيرين معنا بزاف، كانوا زعما قاصحين معنا بزاف، يعني كيف كنقولوا ما رحموناش يعني، وحكروا لينا على بزاف ديال الحوايج وزيروا معنا بزاف. ولكن يعني بالنسبه اللي دوزوا مده طويله تما قالوا بلي البيرسونيل تما الله يعمرهم دار بلي راه مزيان. وصراحه هو فيه الخدمه فيه الستاج، علاش؟ حيت جا قريب يعني شاد واحد البارتي كبيره، يعني شاد على بورغون تابع يعني السونتر فيل، يعني داك النواحي كاملين كيجيو ليه هو المستشفى اللي تابعين ليه. يعني فيه الخدمه بالنسبه للبنات او الاولاد اللي غيدوزو فيه ستاج، فراه فيه الخدمه يعني. يعني ماشي شي اوبيطال خاوي شي حاجه، حيت شاد واحد لابارتي كبيره وفيه الخدمه كيف قلت لكم. والبيرسونيل ديالو يعني انا اللي شفت في البراتيك يعني مزيرين معنا. ولكن بالنسبه للناس اللي دوزو فيه ستاج يعني كانوا البنات اللي معايا في الكلاس، فقالوا بان البيرسونيل ديالو يعني راه مزيانين. ثاني اوبيطال دوزت فيه ستاج اللي هو ديال سيدي عثمان، راه معروف لوبيطال ديال سيدي عثمان، جا حدا الكوميساريه يعني اون فاس معاها، معروف لوبيطال ديال سيدي عثمان. دوزت فيه شهر ديال الماتيرنيتي. الصراحه حتى هو فيه الخدمه. بالنسبه للبيرسونيل ديالو ما نقدرش نحكم عليهم 100% حيت دوزت فيه شهر، يعني الناس اللي كنت معاهم في داك الشهر مزيان، يلا عمرها دار، كيتعاملوا معاك مزيان، كيوريوك يعني كيفهموك، كيشوفوك باغا تخدمي كيعطوك تخدمي، ماشي زعما كيزايروا معاك ولا شي حاجه. دوزت فيه كيف قلت لكم ماتيرنيتي، فيه الخدمه حتى هو لارجونس ديالو، علاش؟ حيت عنده شاد واحد يعني واحد الاحياء شعبيه، دونك لارجونس كتكون عامره كتكون فيها الخدمه، ومهما لارجونس كتكون فيها الخدمه بزاف اذا كيبقاو يدفعوا دوك لي مالاد لي سيرفيس الاخرين، دونك حتى لي سيرفيس الاخرين كتكون فيهم الخدمه وكيكون فيهم يعني كل ما كانت لارجونس عامره كل ما لي سيرفيس اخرين كيعمروا وكتكون الخدمه في لوبيطال. فكيف قلت لكم دوزت فيه شهر ديال الماتيرنيتي مع دي بيرسونيل اللي الله يعمرها دار، كيتعاملوا مزيان وراونا كلشي. سمحوا لي بعدا على الصداع. مهم كيف قلت لكم كيتعاملوا معنا مزيان، يعني عجبني داك الشهر تمايا. وكيف قلت لكم في اي اوبيطال كيكون في وسط واحد الاحياء شعبيه فكتكون فيه الخدمه بزاف، نظرا اللي كيكونوا فيه يعني وسط الاحياء الشعبيه كيكونوا بزاف ديال المضاربات لي زاكسيدون هذا، يعني كتكون لارجونس عامره، يعني كتكون الخدمه عامره، يعني كاين الحالات اللي كيدوزوا لي سيرفيس بحال تروماتو بحال شيرورجي بحال هكا، يعني كيكون الخدمه في لوبيطال. بالنسبه للبيرسونيل ديالو اون جينيرال ما نقدرش نحكم عليه، ما غنقدرش نحكم على البيرسونيل ديالو اون جينيرال، حيت دوزت فيه غير شهر في ماتيرنيتي. من الناس اللي دوزت معاهم في داك الشهر كانوا الله يعمرها دار. وكيف قلت لكم يعني بالنسبه للناس اللي غيكون عندهم ستاج فيه راه فيه الخدمه وفيه ما يدار، زعما ماشي غير غتبقاو جالسين وصافي. ثالث اوبيطال دوزت فيه ستاج اللي هو اوبيطال سقاط، دوزت فيه 4 شهور ديال ستاج، كانت متفرقه على 3 زون. في الدوزيام اني دوزت فيه شهر، وفي التروازيام اني دوزت فيه 3 شهور، يعني حتى الاخر ديال العام. حتى ملي بغيت ناخذ الدبلوم ديالي كانوا لقاو بلي خاصني واحد 3 شهور ما مفاليديش، واحد 3 شهور خاصني ديال ستاج، فعطاوني 2 ديال السيرفيس ما مدوزاهمش وسيرفيس واحد باش نكمل به. يعني في التوتال كامل دوزت في السقاط 4 شهور ومفرقه كيما قلت لكم. بروميير دوزيام اني دوزت فيه شهر و3 شهور دوزت في تخوازيام اني. لي سيرفيس اللي دوزت فيه هو لوغيل، ودوزت فيه لوفتالمون، ودوزت فيه الميديسين، شهر لوغيل وشهر اوفتالمون وشهرين ميديسين.
الصراحه البيرسونيل ديالو يعني ديال لوبيتال السقاط الله يعمرها دار كاملين من احتى لزاد. زعما عمرني شفت فيه شي بيرسونيل خايب او تعامل معاك خايب كستاجير او مع لي مالاد. الله يعمرها دار بحال شدوا دوك الناس وعزلوهم يعني اختاروهم واحد بواحد وجمعوهم كلهم مزيانين في اوبيطال واحد. يعني عمرني انا دوزت فيه 4 شهور وبنات دوزو فيه عامين ديال ستاج كامله، وعمر شي واحد شكا من شي بيرسونيل تما ولا انهم ساءوا لهم المعامله او انهم عايروهم او انهم تعاملوا معاهم بطريقه خايبه. كلهم الله يعمرها دار، كنقول لكم بدون استثناء كلهم بيرسونيل اللي كاينين تما الله يعمرها دار، من الاداره من الاداره وانت غاده لي زانفيرميير لي ماجور لي ريسبونسابل كلهم الله يعمرها دار. الصراحه زوين بزاف. اللي ما عجبنيش انا في لوبيتال السقاط هو كالم بزاف، فيه الخدمه ماشي ما فيش، ولكن مقارنه مع لي زوبيطو الاخرين اللي دوزت ما فيش الخدمه بزاف بحالهم همايا. وديجا هو بحال كنقولوا مشتت، يعني هو فيه لي سيرفيس والكماله ديال لي سيرفيس ديالو كاينين في واحد السونتر اخر كاين في عين الشق اللي هو الكماله ديالو اللي فيه بحال فيه لي مودياليز بحال فيه سونتر دياغنوستيك يعني مفرق. باغ كونطخ مثلا اوبيطال بوافي فمجموع فيه كلشي، يعني اي سيرفيس بغيتي اي سيرفيس فيه. كان ناقص فيه السيرفيس ديال لا ريانيماسيون في 2015 ولا 2016 مبقيتش عاقله بالضبط. كنا نيت حنايا فيه ستاج وكانوا افتتحوا لا ريانيماسيون جات شنها الملك هي ولارجونس جديده. كانت لارجونس قديمه كنا دوزنا فيها ستاج بروميير اني يعني، وكانوا جاو وداروا لارجونس جديده داروا راديولوجي جديد. يعني كان النقص اللي كان فيه هو لا ريانيماسيون ولات فيه. كيف ما قلت لكم السقاط ما فيش لي سيرفيس كاملين. تقريبا غنقول لكم لي سيرفيس اللي فيه كاين لارجونس كاين راديولوجي كاين لابوغاتوار ديال لي زاناليز كاين الميديسين كاين لوفتالمو لوغال كاين ماترنيتي البلوك. هادشي اللي كاين فيه في لي سيرفيس. وكيف قلت لكم الا بغيتي تكملي لي سيرفيس الاخرين فكيصيفطوك لواحد السونتر تابع ليه اللي كتكملي فيه. ما فيش الخدمه بزاف، فيه الخدمه فيه ما كنقولش لكم ما فيش، ولكن ماشي بزاف. كتكون فيه الخدمه في الصباح كاينه وكاينه الحركه في العشيه. يعني كان عندك ستاج في العشيه كتكون غير تخاتمو كتبقاي جالسه. باغ كونطخ دي زوبيطو اخرين كتبقاي خدامه كتبقى يعني كاين فيهم ما يدار. لي سيرفيس بعد مرات كتلقاي سيرفيس خاوي فيه غير كتلقاي فيه غير جوج ديال لي مالاد. بحال واحد الوقيته كنت كندوز ستاج يعني كانوا عندنا غير جوج ديال المرضى وحنايا شحال من ستاجير. يعني شكون اللي غدوز تريتمون شكون اللي ما غدوزش يعني راه قلال. بحال في لوغال كان السيرفيس كيكون فيه مريض واحد او جوج وكاين اللي كيديروا لوبيراسيون كيخرجوا في نفس النهار. يعني ديما السيرفيس كيكون خاوي. يعني الا كان عندك بعد مرات كيكون مريض واحد او جوج لي اوسبيتاليزي كيكون عندك السيرفيس وكيكونوا لي ستاجير. يعني فهمتوا يعني فيه الخدمه قليله، هي فيه الخدمه ولكن قليله مقارنه مع الاخرين. ما كنقولش لكم ما فيهش الخدمه كاع بمره، فيه ولكن قليله. وفيه يعني في الصباح يعني اللي غيدوزوا الستاج في الصباح اللي غيكون عندهم في العشيه فما كتكونش شي خدمه فيه العشيه. حتى لارجونس ديالو كيكون فيها يعني الخدمه ولكن مقارنه مع لارجونس مثلا ديال سيدي عثمان او ديال مولاي يوسف او ديال بوافي او حتى ديال محمد الخامس اللي في حي المحمدي راه خاوي. حيت هادو يعني لي زارجونس ديال هادو راه فريمون ما كيريتيوش حيت جاو في احياء شعبيه 100% وكيكون يعني عليهم الضغط بزاف. ولكن كيف قلت لكم بيرسونيل ديالو الله يعمرها دار. يعني من ناحيه البيرسونيل ما تخافوش، من ناحيه اللي غيكون عنده ستاج في الصباح راه كاينه الخدمه، اللي غيكون عندهم ستاج في العشيه اللي هي شويه كتكون الخدمه ناقصه. بالنسبه لوبيطال اللي دوزت فيه اكبر مده واكثر مده دوزتها فيه فهو اوبيطال بوافي اللي كاين قريب ل 2 مارس. تما فين كاين اوبيطال بوافي راه معروف. تقريبا كاع لي زوبيطو دوزت فيهم ستاج قليل او كثير، ولكن بقى ليا مثلا اوبيطال واحد ما دوزت فيه ستاج هو ديال الحي المحمدي حيت كان بعيد عليا بزاف. ديال مولاي يوسف ما مشيتش ليه مده طويله او ما دوزت فيه ستاج حيت كان حتى هو بعيد عليا. سيدي عثمان حتى هو بعيد عليا. فاللي كان قريب ليا للدار الصراحه هو السقاط يعني قريب ليا فين ساكنه، ولكن ما عجبنيش كيف ما قلت لكم. ما عجبتنيش فيه حاجه وحده اللي هو انه مفرق. فالا بغيتي تكملي دي سيرفيس اخرين كتمشي لواحد السونتر كاين في عين الشق، وإلا بغيتي عاوتاني يعني دي سيرفيس اخرين كاينين في واحد السونتر هي سمينه يعني مفرق على 3. خصك تمشي هكا وتمشي هكا، ما كتبقايش في نفس لوبيطال كيبقاو يصيفطوك هكا وهكا. هادشي اللي ما عجبنيش فيه، يعني ماشي كله كاين في بلاصه وحده. بالنسبه لي كما قلت لكم لوبيطال اللي دوزت فيه اكبر مده هو اوبيطال بوافي. الصراحه عجبني بزاف، عجبتني فيه الخدمه. بالنسبه للبيرسونيل اللي فيه غادي نقسم لكم غنقول لكم واحد 80% مزيانين الله عمرها دار التعامل، وواحد 20% ديال لي بيرسونيل ما يعني تعامل ماشي تلهيه وما زوينش،
ولكن هادشي كيحدد يعني بالنسبه لك انكم ديما كنقولها لكم في لي ستاج حاولوا نتوما تبدلوا نظره هذاك البيرسونيل او الريسبونسابل عليكم نتوما، حيت هما في الاول كيكونوا ما كيعرفوكش انت يعني كيتعاملوا مع كلشي مثلا قاصح او كيقصحوا معكم الهضره او كيبغيو يفرضوا عليكم ديك السلطه وداك الشيء. ولكن فاش كيشوفوكم نتوما كيفاش دايرين وخدمتكم وباغيين تعلموا وكتحنيو الراس ومؤدبين ومحترمين وكتحترموا لي مالاد وكتحترموهم ومحترمين الوقت ديالكم ومنضبطين، كيبدلوا التعامل ديالهم معكم للاحسن. ولكن كيف قلت لكم فئه كبيره منه الله يعمرها دار، تعلمت منهم بزاف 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 ديال الحوايج، وراوني بزاف ديال الحوايج اللي فريمون باقا لدابا كنستافد منهم، يعني باقا لدابا كيفيدوني دوك الحوايج اللي عطاوني واللي وراوني. فيه لي سيرفيس كاملين، فيه يعني فيه لارجونس، فيه لا ريانيماسيون، فيه لا راديولوجي، فيه لابوغاتوار، فيه ماترنيتي، شيروجي، تروماتو، ميديسين، البلوك، فيه ماترنيتي، يعني فيه اغلب يعني فيه لي سيرفيس كاملين، فيه بسيكياتري، فيه سونتر دياغنوستيك. سونتر دياغنوستيك كيكونوا داخلين فيه لوفتالمون وغيرو بزاف د الحوايج، يعني فيه كلشي، فيه اي سيرفيس غتبغيو كاين فيه كلشي. لي سيرفيس مجموع في بلاصه وحده ماشي مفرق، صراحه زوين بزاف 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 بزاف. كاينين بنات عندي تواصلوا معايا في انستغرام او ولاد قالوا لي بلي غيدوزوا فيه ستاج، صراحه راه غتعلموا فيه بزاف ديال الحوايج. وغير يعني في اي اوبيتال كيف ما بغا يكون ديما فرضوا كما قلت لكم الاحترام، ونشوفكم انكم باغيين تخدموا وباغيين تعلموا. هادشي اللي كاين، اما هو زوين بزاف، فيه الخدمه بزاف فريمون ما كتريشيش فيه. لا بالنسبه لي سيرفيس عمرك ما غتلقاي شي سيرفيس خاوي، عمرك ما غتلقاي سيرفيس فيه غير مريض واحد. فيه الخدمه بزاف، علاش؟ حيت لارجونس ديالو على الضغط بزاف، حيت هو شاد على يعني شاد يعني على لا بارتي ديال 2 مارس بالمدون، ضرب فقراء، ضرب سلطان كامل ودرب كبير، يعني شاد يعني احياء شعبيه 100%. ففيه الضغط بزاف على لارجونس. لا ريانيماسيون فيها الخدمه، لي سيرفيس فيهم الخدمه، دوزت فيه لي سيرفيس كاملين دوزتهم فيه. ما كاينش شي سيرفيس شي نهار اللي غتلقاي عندك مريض واحد او جوج، ديما لي سيرفيس عامرين، وديما الناس كيجيو كيلقاو لي سيرفيس عامرين وكيديروا لهم ترونسفير لوبيتال واحد اخر. يعني بالنسبه لبوافي انا دوزت في اكبر مده، ولو انه كان بعيد لي على الدار وكان قريب ليا ليكول اللي قريت فيها، فكنت من ليكول كنمشي نيشان للسطاج. ولكن حيت عجباتني الخدمه فيه، عجبوني لي سيرفيس اللي فيه، يعني ما كتبقايش جالسه او انك يعني او تبقى جالس، ديما عندك الخدمه، ديما اكتيف، ديما عندك الخدمه. فيه الخدمه بزاف، فيه لي سيرفيس كما قلت لكم كلهم. كان ناقص فيه لا ريانيماسيون، في سيرفيس واحد ديال ريانيماسيون كانوا داروها، يعني راه كاينه فيه حاليا. هو لوبيتال يعني اللي فيه لا ريانيماسيون بالنسبه للسقاط ولا سيدي عثمان ولا مولاي يوسف ما فيهمش لا ريانيماسيون. مولاي يوسف ما عرفتش، ما متاكداش. يعني كنتي الا بغيتي دوزي ستاج في لا ريانيماسيون خاصك تمشي دوزي ستاج في كلينيك، نظرا لان السي اش يو موريزكو يعني ما يمكنش حنا كناس قارين في البريفي اننا ندوزو فيه ستاج. تقدري دوزي فيه ستاج، يعني كنا كنخلصوا واحد المبلغ باش كدوزي فيه 3 شهور ديال ستاج. ولكن مؤخرا سمعت انهم حبسوا الناس ديال بريفي دوزو فيه ستاج، ولو انه كان خلاص ما بقاتش انك تخلصي ودوزي، صافي تحبس ما بقاوش كيدوزو. ولكن يعني ما متاكداش من هذه المعلومه 100%، ما يعني سمعتها. ولكن حنايا في الوقيته ديالنا كان انك كتخلصي واحد المبلغ وكدوزي 3 شهور ديال ستاج فيه، وهو اللي فيه بزاف ديال لي سيرفيس وفيه لا ريانيماسيون، فيه كلشي. ولكن كاين هاد لي سيرفيس كاينين تقريبا كاملين في بوافي وتقدروا دوزوهم فيه. بالنسبه للناس اللي غيدوزو فيه ستاج فراه زوين، البيرسونيل ديالو الله يعمرها دار. كيف قلت لكم فيه واحد الفئه خايبه، ما غنقولش لكم يعني ما نكذبش عليكم، فيه واحد الفئه خايبه كيتعاملوا خايب، غادي يعني زعما غادي يكرهوكم بهذا المعنى في الدومين في ديك الفتره اللي غتقدروا انكم تخدموا معاهم. مي اغلبيتهم مزيانين والله يعمرها دار، الله يعمرها دار، الله يعمرها دار. اون فوا كيشوفوك انك كتخدمي او انك كتخدم او باغي تعرف وباغي تفهم، فراه كيعاونوك وكيعطوك معلومات وكيفيدوك بزاف. وبالنسبه للناس اللي كيسولوني على لي مودياليز فراه كاين في بوافي. بالنسبه للناس اللي غيبغيو يدوزو ستاج في لي مودياليز كاين في بوافي، يعني تقدروا دوزوه. يعني كما قلت لكم فيه بزاف ديال لي سيرفيس، فيه كلشي وشامل كلشي لي سيرفيس، فيه الخدمه زوينه طوب. بالنسبه لسونتر سونتي انا كنت دوزت ستاج في سونتر سونتي ديال حي شريفه اللي قريب ليا انا، ماشي هو هذا يعني اللي انا تابعه ليه، هما نورمالمون كيعطوك ديال الحي ديالك، مي انا ما دوزتش ديال الحي ديالي، دوزت واحد البلاصه قريبه لينا حي شريفه. هو سونتر ديال حي شريفه دابا راه حولوه من البلاصه اللي كان فيه داوه ولا في الدخله ديال سيدي معروف، مي كان في قريب لشارع القدس. هو اللي كنت كندوز فيه ستاج، دوزت فيه 3 شهور. وتا هو الصراحه البيرسونيل اللي فيه الله يعمرها دار، تقريبا تبدلوا شي بيرسونيل فيه، ما يعني بالنسبه لي زانفيرميير
تبدلوا، ولكن لي ميدسان باقيين هما صراحه الله يعمرها دار كيتعاملوا معاك مزيان، كيوريوك ما كيخليو ما يديروا عليك، كيتعاملوا معاك كبنتهم كختهم، ما كيديروش ديك الفرق انا طبيبه وانتي ستاجر، او انا انفيرميير ريسبونسابل عليك وانتي ستاجر. لا بالعكس، كيعلموك من نيتهم، كتحس بهم كيعطوك من نيتهم. كانوا فاش كتكون هكا شي قافله طبيه ولا شي حاجه كيديونا معاهم فريمون زعما كيتعاملوا مزيان مزيان مزيان. بالنسبه للموضوع ديال القوافل الطبيه فانا غادي نهضر لكم عليه كيفاش كنت كنمشي ليهم، كيفاش تجربتي معاهم، غادي ندوي لكم عليهم ان شاء الله. بزاف طلبوه مني. انا غادا معكم كيف كنقول لكم ديما دقه دقه. باقيين بزاف المواضيع، باقيين بزاف ديال لي فيديو. المهم الفيديو ديال اليوم هو هذا، هادو هما المستشفيات اللي دوزت فيهم ستاج. شاركت معكم الراي ديالي فيهم. كنتمنى ان هذا الفيديو يفيدكم، كنتمنى انكم تستافدوا منه وتكونوا كتستافدوا من هذه القناه. ولا عجبكم الفيديو ما تنساوش انكم تخليو لي اللايك ديالكم، بالكومونتير اقتراحات اي حاجه على الراس والعين.